السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نقدم معكم مروزية باللحم ديال bébé، كتجي زوينة. كنحتاجو في الاقامة معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، شوية البزار، شوية الملحة، عود ديال القرفه، كاس عامر ديال الزيت، معلقه كبيرة ديال مروزيه اللحم، معلقه صغيرة ديال القرفه، 3 دروس ديال الثومه. كنحكوهم في الحكاكه الرقيقة. من بعد ما كنحكوا الثومه ديالنا كنضيف واحد معلقه صغيرة ديال السمن، كاس ديال الماء عامر. كنخلطوا الاقامة ديالنا مع اللحم، تدخل في اللحم مزيان. يمكن لكم ترقدوها قبل ما تطيبوا هاد المروزيه، قبل بواحد نص ساعة ولا ساعة. كنضيف واحد دويمه ديال الزعفران، كنسدو الكوكوط ديالنا، كنديروها فوق البوطه مده ديال ساعة، والبوطه تكون العافية مهيله. من بعد ما كطيب لينا المروزيه ديالنا كنضيفو شوية ديال الزبيب وجوج معالق ديال السكر، كنخليهم حتى يتعسلوا شوية. وهذا هو الشكل ديالها، كتجي زوينة. نتمنى تجربوها وتعجبكم.